الورقة 13. وبدأ العام الثالث من الخروج بحدث مثير في كوخنا الصغير، فقد أنجبت العمة سولاف بنتا جميلة اسمها أبي باتية، والتي لا تعني في لغتنا أمة الله. كانت باتية فائقة الحسن مثل أمها سولاف، بياضها كفلقة الصبح، وعيناها في زرقة السماء، ووجهها لا يكف عن الابتسام. لا تنفر من الغرباء، وتستجيب لكل مداعب بمناغات وضحكات ترقرق القلوب وتملأ الوجدان فرحا وبهجة. وأثارت الطفلة الحسناء مشاعر شتى في نفوس نساء الدار. فقد شعرت أمي رومانا التي انقطع حملها بعدما أنجبتني بالغيرة والحنين إلى الولد، وازدادت العمة باتشيفا حزنا على حالها وعزلة في الدار، وكانت تبكي على مصيبتها التي أصابتها على الكبر وتركتها بلا زوج ولا ولد. أما سولاف فقد أصابتها الفرحة بطفلتها التي جاءت بعد طول اشتياق بهوس الخوف على الرضيعة من كل شيء، فكانت تخشى عليها من البرد والحر والإنسان والحيوان، بل صارت تخشى عليها من نفسها، وتسبب ذلك الخوف في مشاحنات شتى بينها وبين العمة باتشيفا، وفتور بينها وبين والدتي رومانا، واستبد القلق بها حتى أصابها الشك في من حولها بالجنون وسوء الظن. عدنا أنا وأبي ذات ظهيرة إلى الكوخ، فاستقبلنا صراخ يمتد إلى طرف الحي، وقد تجمهر بعض النسوة أمام الكوخ. دخل أبي فوجد العمة باتشيفا تبكي في انهيار، بينما كانت أمي تحتضنها مواسية، وسولاف تصرخ كالنمرة الهائجة، ونساء الحي يمنعنها عن باتشيفا في صعوبة. صرخ أبي ناهرا: كفي عن ذلك يا سولاف. صرخت في هياج: بل مرها أن تكف عن ابنتي الوحيدة. قال أبي متبرما وقد اعتاد شكها في كل ما تفعله باتشيفا: بل كفاك أنت سوء ظن في من حولك. قالت مصدومة من قوله: كذبتني قبل أن تسمعني. ثم انهارت باكية وقالت: ومن يسمع للمرأة الغريبة في هذه الدار؟ أشار أبي للنسوة بالخروج، ثم اقترب من سولاف وربط على كتفها قائلا: اهدئي يا سولاف، فلن يؤذي باتية إلا خوفك عليها. قالت محتدة: أريد دارا أقيم فيها وحدي. نظر أبي إلى أمي فأشارت إليه أمي خلسة بالنفي، فقال أبي: ومن يرعاك ويرعى باتية يا سولاف إذا مكثت وحدك؟ قالت: كمن تتيقن من أمر تشعر به ولا تصدقه. هل أصابني الجنون يا زخاري؟ احتضنها قائلا: كلا يا أم باتية، فقد سألت اليوم الطبيب يعقوب وأخبرني أنه قرأ في أوراق أم حطب أن النساء قد يصيبهن عصابا بعد الولادة، وأعطاني حنطة وخميرا ويوصيك بشربهما في كل صباح. هدأت ثم استكانت نائمة إلى جوار ابنتها، فقام أبي وأخذ بيد العم باتشيفا وتبعتهما أمي إلى خارج الكوخ. قالت باتشيفا باكية وهي تدافع عن نفسها: كانت الطفلة تبكي من شدة الجوع، فهي لم ترضعها منذ الصباح، فأسقيتها رشفات من لبن الماعز ليسد رمقها، فرأتني وظنت أني أضمر الشر للطفلة. ربط أبي على كتفها وقال: أعلم يا باتشيفا، أعلم أنك لا تريدين سوى الخير، وحق الرب لولا خشيتي عليها وعلى الطفلة لأقمت لها كوخا في طرف الحي، ولكني لا آمن عليها البقاء وحدها. قالت أمي: أحقا ما ذكره الطبيب يعقوب؟ قال: نعم، كما أخبرني أن أعزلها عن ابنتها حتى لا ينتقل إليها الجنون. شهقت أمي فزعة، وقالت عمتي باتشيفا وقد استعادت شيئا من طبعها القديم: ظننا الجنون في سيحون عصبا لأبيه، فإذا به رحما لأمي. لم يعلق أبي، وأوصاها بألا يغفل عن الطفلة وأمها حتى يقضي الله أمرا كان مفعولا. واستيقظنا ذات سبت على بكاء الطفلة باتية التي استمر طويلا بلا انقطاع. أطلت أمي عليها فوجدتها وحدها ولم تجد سولاف في فراشها الذي كان باردا وكأنها لم تبت فيه. استيقظنا جميعا على نداء أمي وهي تقول: ادرك سولاف يا زخاري، فقد خرجت وحدها وتركت الطفلة. هرولت وراء أبي ودرنا حول الكوخ لعلنا نعثر عليها، فلم نعثر لها على أثر. توجس أبي شرا،
فعاد وأمر أمي بأن تطعم الطفلة، ثم أخذني معه للبحث عن سولاف في النزل. طفنا شوارع النزل الخالية في تلك الساعة المبكرة من يوم الراحة. سألنا أقاربها وجيرانها القدامى، فلم يدلنا أحد منهم على خبر. خرجنا للبحث عنها خارج النزل. مررنا بدغل قريب به لفيف من الأشجار الصغيرة، وقد انبثقت أمامه شجرة ملتفة الأغصان من أشجار الطلح. اقتربنا من الدغل بعدما شعر أبي بأن شيئا يتأرجح بين فروع الشجر، وما إن اقتربنا حتى شهق أبي، وكدت أسقط مغشيا عليه، فقد كانت العمة سولاف تتدلى من أفرع الشجرة، وقد تعلقت رقبتها برداء من الكتان، ويتأرجح جسدها في الهواء كدمية لا حياة فيها. الموت كلمة قصيرة الحروف سهلة النطق، ولكنها قادرة على هز الوجدان وقد المضاجع. تعجبت أننا لا نشعر به ولا نتذكره إلا إذا اختطف عزيزا لدينا، أو قريبا كان بيننا وبينه مشاهدات حياة. كانت الفجيعة عظيمة. بكى أبي وأمي على وفاة سولاف بكاء صادقا مرا، وشاركتهما عمتي باتشيفا الحزن رغم ما كان بينها وبين سولاف من نكد ومشاحنات. وشعرت رغم صغري أن الأقدار قد تقسو أحيانا على بعض البشر، فتمنحهم السعادة في وعاء من الكدر، وذلك لعلم نجهله وحكمة لا نستقيها. وكانت باتية الصغيرة هي تلك السعادة التي منحناها من رحم الأم، والمعزي الذي سبق إلينا بالعزاء قبل أن يبدأ الحداد. ولم تمضي سوى بضعة أيام على وفاة سولاف حتى على صوت البوق في النزل، ولم يكن الوقت وقت ارتحال، فعلمنا أن أمرا جللا قد وقع. تجمع الناس في ساحة النزل، ولبثنا ساعة أو بعض ساعة قبل أن يخرج إلينا كليم الله بالبشرى، فقد أوحى الله إليه نسخة من الألواح التي فقدت يوم فتنة الشامري. فهلل الناس فرحين بنزول الشريعة، وانهالت دموعهم غبطة حينما سمعوا كلمات الرب في وصاياه العشر لشعب إسرائيل. أحس كل امرئ منهم بأن الرب يخاطبه وحده قائلا: أنا الرب إلهك الذي أخرجك من أرض مصر من بيت العبودية. لم يكن لك آلهة أخرى أمام وجهي. اكرم أباك وأمك لكي يطول عمرك. لا تقتل، لا تزن، لا تسرق، لا تشهد على قريبك شهادة الزور. تسامت نفوس القوم، وحلت عليهم السكينة، خشعت قلوبهم، وصغت آذانهم أمام كلمات النور التي هبطت علينا من السماء. وشعرنا لأول مرة بأن الرب قد اختصنا وحدنا بشيء عن العالمين. ثم أخرجنا كليم الله بأن الرب قد أمره بأن يقام له بيت للعبادة في وسط بني إسرائيل. قال: لا تطئوا موطئا ولا تنزلوا منزلا إلا وبيت الرب قائم في وسطكم. ثم دعا كل واحد من بني إسرائيل للجود بما يستطيع من ذهب وفضة ونحاس، أو حتى مسحة من دهن أو قنينة من عطر، حتى يتسنى بناء بيت الرب الذي أسماه خيمة الاجتماع. فاشتعلت قلوب الناس حماسة، وتسابق الناس في الجود بما يملكون من ذهب وفضة وأحجار كريمة. وعهد موسى إلى رجل صحيح الإيمان شديد الحنكة والمهارة اسمه بصلائيل ابن حور بمهمة بناء خيمة الاجتماع، وكلفه بأن يختار من بني إسرائيل أمهر النجارين والنساجين وصناع الذهب والنقوش ليقوموا ببناء بيت الرب. وكان الوقت وقت ظهيرة حينما جاء بصلائيل بن حور إلى كوخنا في حي رأوبين. كانت أمي تقلب الدقيق في الماء المغلي، وقد ارتدت السواد الذي لم يفارقها منذ أن ماتت العمة سولاف، بينما كانت العمة باتشيفا تسقي باتية الصغيرة رشفات من لبن الناقة. أما أبي فكان يبني جدارا من الحجر ليحجز وراءه الناقة التي شردت قبل ذلك بيومين في النزل، وكادت أن تقتل طفلا من أبناء الحي. ناولت أبي حجرا انتفخت تحت وطأته ثقلة عضلات ساعدي الصغير، فالتقفه أبي في يسر، ثم لطخه بالطين اللازب ورصه فوق البنيان الذي علا حتى حاز ارتفاع رأسي، ثم قبض قبضة من الطين وسد بها الفرجات من حول الحجر ومسحها بيديه حتى صار سطح الجدار مستويا
جاءنا صوت بصلائيل من الخلف قائلا: هل تركت النجارة يا زكريا وصرت تعمل في البناء؟ تهلل وجه أبي وغسل يديه من الطين، ثم هرول مرحبا بالرجل الجليل. ربط بصلائيل على كتفيه بينما قال أبي مازحا: أصاب البوار صنعة النجار في صحراء سيناء، ولولا صنع المشاني والأقفاص لنسى زكريا حرفته. جلس على صخرة ثم قال بصلائيل في بشاشة: حسنا، لقد آن الأوان كي يتذكر زكريا حرفته. قال أبي في حبور: بارك الرب خطواتك يا حكيم، قد استبشرت خيرا من رؤيتك، ولعلك أتيت لتمنحني شرف المشاركة في بناء بيت الرب. ضحك بصلائيل وقال وهو يضرب على كتف أبي في رفق: ومن أدراك أني لم آتي إليك فيما هو أكبر؟ ازداد اهتمام أبي وقال في صدق: وهل هناك ما هو أكبر شرفا من ذلك؟ مال بصلائيل نحوه وكأنه يسر إليه بمفاجأة: نعم، فسأعهد إليك بصنع تابوت العهد. تساءل أبي متعجدا: تابوت العهد؟ قال بصلائيل جدا: نعم، تابوت العهد ستحل عليه سكينة الرب، وستوضع به ألواح الهداية التي أرسلها لبني إسرائيل، وسيحمله بني إسرائيل معهم أينما ذهبوا، ويتقدم لحمله بنو هارون ولا أحد سواهم، هكذا أمر الرب. لمعت عينا أبي فرحا وترقرقت فيها الدموع وهو يقول: أحقا يا حكيم بني إسرائيل، وحق الرب إيل إنه لشرف ما بعده شرف. وهوى على يد بصلائيل يقبلها، فقال الشيخ صادقا: قد أمرني نبي الله موسى أن أتخير من نجار النزل أصلحهم وأمهرهم لتلك المهمة، ولا يوجد في النزل من يكافئك مهارة وصلاحا يا زكريا، ويكفيك أنك الرجل الذي لم تقع عيناه على عجل الشامري. ثم قال وهو يستعد للانصراف: قد جمعنا من الأخشاب أجودها، ومن الزينة أطيبها، وغدا نبدأ في العمل. ثم أشار نحوي وقال: وإن شئت أتيت بهذا الغلام ليعاونك، فلعله يشب على طاعة الرب مثل أبيه. الورقة 14. واكتمل البناء، وبدأ بيت الرب كأروع ما يكون من البهاء والفخامة. كان طول الخيمة المباركة 30 ذراعا، وعرضها 15 ذراعا، تحملها 4 أعمدة مطلية بالذهب، وقد صنعت جدرانها من البوص المبرم المطلى بالأرجوان. أما السقف فقد صنع من خشب الصنط المحلى بعروق الذهب والفضة، وقد غطاه من الخارج غطاء من جلود الكباش والماعز ليقيه حر الصيف وزمهرير الشتاء. وأمر نبي الله بأن تقسم الخيمة من الداخل إلى قسمين: فناء خارجي اسمه المقدس وضعت به منارة من الفضة، ومذبح البخور، ومائدة يوضع عليها الخبز والفطير في أيام السبت. أما القسم الداخلي فكان معزولا عن المقدس بحجاب من حصير منسوج لا يدخله أحد إلا نبي الله أو الكاهن الأكبر هارون، وكنا نسميه قدس الأقداس، وبه وضع تابوت العهد الذي صنعه أبي. والحق أن التابوت كان آية في الجمال، وما زلت أتذكر شهقة أمي حينما وقع بصرها على التابوت لأول مرة وهي تقول: وحق الرب إنه لأشد روعة من توابيت الفراعين. فتبسم أبي ضاحكا وقال: أما رأيت خيرا من توابيت الفراعين لتشبهي تابوت العهد؟ تحرجت قليلا وقالت: ذكرني غطاؤه المذهب بما كان يصنعه الفراعنة لأنفسهم. قال أبي ليرفع عنها الحرج: لن يزيده الذهب بهاء، ولكنه سيزدان بألواح الرب وكلماته. وكان القداس الأول بعد بناء الخيمة قداسا لا ينسى. مسح موسى أخاه هارون وابنيه بالدهن المقدس، ونصبه الكاهن الأكبر لبني إسرائيل، وأعلن الكهانة في أبناء هارون ونسلهم إلى يوم الدين. وأضيئت أسراج المنارة بزيت الزيتون، وتصاعد عطر البخور الذي صنعه هارون من اللبان النقي والدهن المقدس من المذبح. وطاف هارون وأبناءه في أرجاء الخيمة بمجمرة يتصاعد منها الدخان المعطر، ثم خرج بها إلى الشعب لينالوا نفحات من الأريج المبارك. كانت سعادة الشعب لا توصف، وسعادتي أنا كذلك، فقد شعرت حينها بالفخر رغم صغري، وأين عين الرب قد صارت ترعانا مرة أخرى بعد حادثة العجل. وتوالت الأيام، وتوافد الناس على خيمة الاجتماع ليتعلموا شريعتهم، وليسمعوا عن موسى ما جاء به الناموس من عند الرب. ولم يمضي وقت طويل حتى تبدل الحال غير الحال،
غابت الفرحة من الوجوه وحل مكانها العبوس والوجوم. تضاءل الإحساس بالفخر تحت وطأة التبعات والتكليف، وتساءل الناس لماذا غابت عن شريعتنا الرحمة حتى صارت إسرا تئن تحته الزهور وأغلالا تتكبل بها الحياة. وضاق صبر العمة بتشيفة ذات يوم بتلك التكاليف، فقالت لأبي متبرمة دونما خجل: كانت الحياة أيسر من قبل يا زخاري، إن إله بني إسرائيل لجبار. صدم أبي من كلماتها فقال في ذهول: استغفري الرب يا بتشيفة، بل أرسل شريعته رحمة لنا. والحق أن الناس لم يروا من الشريعة إلا الزواجر والنواهي والعقاب الصارم عند اقتراف الخطيئة، واتسعت دائرة الخطايا حتى صار اقتراف إحداها أمرا حتميا. عدنا ذات ظهيرة فوجدنا أمي تبكي حزينة. سألها أبي قلقا: خيرا يا أم شمعون؟ أجابت في حزن وخجل: غافلني الحيض ولم أعلم به إلا بعد الظهيرة. ثم أردفت باكية: مست يدي الأواني والجدران فنجستها، والأسوأ أني أمسكت بمجمرة البخور المقدس. بانت خيبة الأمل على وجه أبي، فازدادت أمي بكاء، فقال: يريد أن يهون عليها. لا بأس يا أم شمعون، لم يمس أحد الجدران أو الأواني حتى المساء، وغدا أذهب إلى الكاهن هارون وأقدم له قربان الخطيئة. قالت العمة بتشيفة محتدة: يا زخاري، أفلا خرج الرجال إلى موسى ليخبروه أن الحرام قد صار أكثر من الحلال، وأن حياة الناس لا تستقيم؟ قال ناهرا إياها: مهلا يا بتشيفة، فوالله ما ضيق الرب على بني إسرائيل إلا بظلمهم، ولعله يريد أن يرى منا ما يحب قبل أن يضع عنا إصرنا. وشعرت رغم صغري بأن أبي يكاد يكون الوحيد الذي يطبق أحكام الشريعة بحذافيرها على أهل بيته، وأنه يغالي في التضييق علينا مقارنة بأبناء عمومته وأبناء خالاته. كنا في يوم السبت حينما اصطحبني لزيارة خالته المسنة عليزة، فقد علم بمرضها من ولدها منواح قبل ذلك بيومين في السوق. دخلنا إلى منزل منواح وقد انتصف النهار، فوجدنا المرأة العجوز قد رقدت في إعياء على حصير تفوح منها رائحة البول والمرض، وتهسي في غير وعي بهمهمات غير مفهومة وكأنها تناجي الموت ليعجل بها. شعر أبي بالأسى لرؤية خالته على ذلك الحال، فقد كانت خالته عليزة الأقرب إلى قلبه، ويرى فيها وجه أمه التي فقدها صغيرا. جلسنا بضع دقائق شعرنا فيها بعدم الألفة وسوء الضيافة من آل البيت، وتعجبنا من أن الحياة كانت تسير في دار منواح على طبيعتها، وكأن امرأة لا تصارع الموت وراء عتبتها. كانت زوجة منواح تجلس على حجر خارج الدار، وقد فرجت عن ساقيها وأمسكت بيديها أرنبا بريا تلوى بين يديها وهي تمر على رقبته بالسكين، ثم تركته ينزف الدماء قبل أن تنتزع عنه فراءه وتقطع أوصاله بالسكين. وكلب منواح ضخم يحوم حولها ويتلقف منها ما تلقيه إليه من أطراف الأرنب وأحشائه. أما منواح فقد انشغل بإشعال الموقد بالفتيل، وقعص على ركبتيه ينفخ في النار، وقد تعفرت لحيته ورأسه وصار وجهه مسودا بالسخام. ضاق أبي ذرعا بسوء ضيافة منواح، واستنكر ما رآه في بيته من انتهاك للشرائع، فقال في تعجب واستنكار: أتشعل نار الموقد في يوم السبت يا منواح؟ لم يرفع منواح رأسه بل ظل ينفخ في النار، ثم قال مغمغما بعد أن اشتدت جذوتها: إنها باقية من يوم أمس، فقط أنفخها لتزداد سعيرا. كان واضحا أن الرجل يستتر بالكذب، فلم يجادله أبي في أمر النار، وأشار إلى الأرنب المسلوخ وقال: وهل تطلق كلبك للصيد في يوم السبت أيضا؟ التفت إليه منواح في هذه المرة وقال متبرما: خرج الكلب وحده إلى الصحراء وعاد بهذا الأرنب البري. فهز أبي رأسه آسفا من مراء ابن خالته وقال: أوما علمت يا منواح أن الرب قد حرم أكل الأرانب على بني إسرائيل؟ توقفت زوجة منواح عن تقطيع الأرنب ونقلت باصريها بين أبي وزوجيها، ثم قال منواح بعد هنيها من الصمت وقد كشف عما بنفسه: أكلنا الأرانب من قبل يا زخاري، وأكلها موسى نفسه في أرض مصر، فما الذي جد حتى يحرمها موسى الآن على بني إسرائيل؟
قال أبي مستنكرا: لم يحرمها موسى يا منواح، بل حرمها الرب على بني إسرائيل. قال منواح: لو كانت حراما لحرمها إبرام وإسرائيل من قبل. ثم أشاح بيديه في غير اكتراث قائلا: لو اتبعنا موسى في كل ما يقول فلن نأكل إلا المن والسلوى. هب أبي واقفا وقال وهو يهم بالانصراف غاضبا: اتق الرب يا منواح، ولا تحل ما حرمه الرب فيحل عليك عقابه. ثم نظر إلى خالتي التي تحتضر وقال: مسكينة يا أم منواح، اسأل الله أن يهون عليك سكرات الموت وألا يأخذك بجريرة ولدك. وانصرفنا دون وداع، ورأيت على وجه أبي نظرة الحيرة والتوجس التي رأيتها عليه قبيل فتنة الشامري. واستقبلته أمي عند الدار فأقلقتها ملامحه وسألته: خيرا يا أبا شمعون، هل ماتت أم منواح؟ قال بائسا: ستموت وتستريح، أما العذاب فسيبقى لبني إسرائيل. ضربت صدرها وقالت جزعة: أي عذاب يا زخاري؟ قال زخاري حانقا: والله لئن لم يتبع بنو إسرائيل شريعة الرب طواعية ليتبعنها قسرا. ثم قال قانتا مخنوقا بالبكاء: هل كتب على بني إسرائيل ألا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم؟ ربطت أمي على صدره وقالت: هون عليك يا أبا شمعون، فكل شيء عنه بقدر، والناس تتفاوت في الإيمان. وصدق حدس أبي، فقد تمادى القوم في خرق الناموس وتهاونوا في التفكير عن الخطايا، ولم يتجنب النواهي إلا القلة من بني إسرائيل. فجمع موسى القوم عند خيمة الاجتماع وحذرهم من غيهم، وأمرهم بالصبر على الشريعة وأن يأخذوها بقوة، فتلك تربية الرب لهم. وحذرهم من أن يأخذوا ببعضها ويتركوا البعض حتى لا ينالهم عذاب الرب. ولكن الشعب الذي جبل على التمرد لم يكف عن الجدال. هتف بعضهم: كيف تستقيم الحياة والحرام فيها أكثر من الحلال؟ من أين نأتي بكل هذه القرابين لنكفر عن الخطايا؟ لماذا حرمت علينا ما لم يحرم إسرائيل على نفسه؟ غضب موسى من جدال القوم، فهتف بصوته الجهوري الذي ملأ جنبات الوادي قائلا: يا بني إسرائيل، هكذا قال السيد الرب: خذوا ما آتيتكم بقوة، فاسمعوا وأطيعوا وقولوا سمعنا وأطعنا. عم السكون في الوادي للحظات، وكف الناس عن الهمهمة، ونظر بعضهم إلى بعض وقد شعروا بأن موسى يفرض عليهم الأمر فرضا دون أن يدفع الحجة بالحجة. فقطع الصمت صوت رجل من بني يساكر قائلا: ما كان هذا ظننا بالألواح يا موسى، ظنناها رحمة لبني إسرائيل فإذا بها شقاء وتبعة. هز الناس رؤوسهم مؤيدين، وعلى اللغط بينهم، فاشتعل الغضب بموسى، وصرخ في بني إسرائيل مرة أخرى: قولوا سمعنا وأطعنا. زمجر الناس معترضين، وهتف رجل من سبط نفتالي من بين الصفوف قائلا: أتكرهنا على السمع والطاعة يا موسى؟ هتف موسى وهو يرفع عصاه إلى السماء: قولوا سمعا وأطعنا. رد عليه الرجل هتافا بهتاف وغضبا بغضب قائلا: ما هذا تكون الطاعة يا موسى؟ فوالله لا سمعنا ولا أطعنا، بل سمعنا وعصينا. وكأنما تلقفت السماء كلمات الرجل، ثم ردتها على الشعب القابع أسفل الجبل بروقا ورعودا، فأضيئت السماء بالبرق، واهتزت جنبات الوادي بأصوات الرعد، وارتجف الجبل ارتجافا شديدا انخلعت معه قلوب القوم، واشتد اهتزاز الجبل وكأنما ينطقه مارد من موضعه. وتحركت من فوقه صخرة عظيمة انحدرت نحو السفح، وامتد ظلها حتى ملأ السفح والنزل، وظن الناس أنها واقعة بهم لا محالة، وأنهم هالكون بغير شك، فخروا ساجدين. وهتف أبي من قلبه باكيا في رجاء: سمعنا وأطعنا، سمعنا وأطعنا. فردد الناس من بعده في بكاء وخوف حتى امتلأت جنبات الوادي بصوت واحد: سمعنا وأطعنا، سمعنا وأطعنا. وتوقفت الصخرة على مقربة من السفح، فرفع الناس رؤوسهم من سجودهم يتطلعون إليها في رعب، وقد غشيهم ظلها حتى أحال النهار إلى ظلمة، فلم يتقنوا من أن الصخرة لن تقع بهم. قاموا من سجودهم مرتعدين، وانسل الواحد منهم تلو الآخر إلى داره وهو يقول مرتجفا: سمعنا وأطعنا.
وبينما كان أبي يتوكأ على كتفي في طريق عودتنا، استعاد عقلي سؤاله الذي ألقاه على أمي: لماذا لا يؤمن بنو إسرائيل إلا بعد أن يروا العذاب الأليم؟ كما ثار في نفسي سؤال آخر خشيت أن أسأله لأبي، وهو: لماذا يكرهنا الرب على عبادته ما دام غنيا عنا؟